السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هناخد اليوم محاضرة في الهندسة المجسمة بعنوان معادلة المستوى الذي يمر بنقطة وعمودي على متجه. معادلة المستوى الذي يمر بنقطة وعمودي على متجه أو عمودي على متجه. هنفرض عندي إن أنا عندي مستوى بهذا الشكل أهو. آدي المستوى دي هنرمز له بالرمز باي. عندي هنا في نقطة داخل هذا المستوى معلومة x0 y0 و z0، وفي نقطة تانية اختيارية ولتكن m، في متجه عمودي على هذا المتجه وليكن n، وعمودي على المستوى طبعا اهو. احداثياته ال والm والn. دلوقتي انا عايز نستنتج معادلة المستوى اللي بيمر بالنقطة دي وعمودي على المستوى باي. خلاص. فأنا هنا إذا كان ال N0 دي نقطة معلومة في المستوى اللي هي أحداثاتها طبعا x0 y0، وال M ديت أي نقطة في المستوى x و y و z. خلاص. والمتجه دي متجه المركبات بتاعته دي ال والام والان بيكون عمودي على المستوى. كون ان هو عمودي على المستوى يبقى عمودي على اي متجه داخل هذا المستوى. بما ان الان عمودي على المستوى باي يبقى هذا يؤدي الى ان الان دوت m0 m بهذا الشكل دي بتساوي صفر. يعني الضرب القياسي للمتجهين دول بيساوي اصفارا. طيب انا دلوقتي عايز نستنتج الصوره الديكارتيه لمعادله هذا المستوى اللي هو ليه المعلومات دي بيمر بالنقطه m0 خلاص، وفي متجه n عمودي على هذا المستوى. فهنا لما نضرب ضرب قياسي لمتجهين، إذا كان محصلة الضرب القياسي بتساوي صفر يبقى المتجهين دول متعامدين، وهنا بالفعل المتجهين متعامدان، يبقى الضرب القياسي لهم بيساوي صفر. خلاص. والضرب القياسي بيكون عبارة عن إيه؟ مجموع حواصل ضرب اللي هي المركبات المتناظرة بتساوي صفر. يعني معنى كده إن دي بتساوي أهو، دي بتساوي، يبقى إذا ال n دوت m0 m دي بتساوي ال l مضروبة في x ناقص x0 زائد m y ناقص y0 زائد ال n z ناقص z0 دي بتساوي ايه؟ بتساوي، هنفك نزيل الأقواس نفك باستخدام خاصية التوزيع عشان نحصل على الصورة الديكارتية للمستوى. فيبقى دي بتساوي LX زائد ال NY زائد NZ ناقص ال LX0 ناقص ال MXY0 ناقص ال NZA0 بهذا الشكل. دي بتساوي كلها كام؟ صفر. دي كمية عددية، دي معلومة. ال والام والان دي مركبات المتجه، والاكس 0 والواي 0 والزد 0 اللي هي النقطة اللي بيمر بها المستوى. خلاص. هنعوض بيها هتطلع لي اللي هي معادلة المستوى في الصورة الديكارتية اللي عندي. خلاص؟ طيب تعريف إذا كان ال AX
زائد بي واي زائد سي زد زائد الدي بتساوي صفر. معادلة مستوى. دي معادلة مستوى، شكل معادلة المستوى. فإن ناظم المستوى دي عبارة عن إيه؟ عبارة عن متجه المركبات بتاعته معاملات الإكس والواي والزد. هو متجه مركباته هي معامل الإكس ومعامل الواي ومعامل الزد. تمام؟ أي أن ناظم المستوى أهو عبارة عن متجه أهو ديت مركبات بتاعته الA معامل إكس B C ديت اللي هو بنقول عليها ناظم الإيه؟ المتجه. ناظم المتجه. طيب في ملاحظة خلي بالكم من الملاحظات ديت كده. إذا كان ال N A B C دي ناظم من المستوى، وال A دي متجه، فإن شرط توازي المستوى للمتجه هو عبارة عن تعامد هذا المتجه مع المتجه اللي هو الايه؟ فإن شرط توازي المستوى مع المتجه A هو اللي هو شرط التعامد. شرط الايه؟ التعامد هو ان يكون المتجه A عمودي على المتجه N. المتجه N ديت اللي هو عباره عن ايه؟ ناظم المستوى. يبقى الشرط توازي مستوى لمتجه هو ان يكون المتجهين دول ايه؟ متعامدان. اي ان اذا تحقق ان ال A دوت N كده بتساوي صفر، ديت يبقى معناها ايه؟ ان المستوى بيوازي المتجه. تمام؟ دي لما نكتبها في الصورة القياسية بتاعتها دي بتساوي ال A في ال L زائد ال B في ال M زائد C في ال N تساوي صفر. إذا تحقق الشرط ده اهو يبقى إذا اللي هم إيه؟ المستوى يوازي اللي هو الإيه؟ المتجه. يجي عليها مثال كده، اثبت أن المتجه اللي هو مديهولي كده تلت سالب نص صفر يوازي المستوى اللي هي 3x زائد 2y ناقص الزد زائد 5 تساوي صفر. تساوي ايه؟ تساوي صفر. اثبت ان المتجه دوت يوازي الايه؟ المستوى ده. يبقى شرط توازي متجه لمستوى هو شرط التعامد اللي هي الايه؟ المتجه ده مع ناظم المستوى ده. خلاص؟ فانا هنجيب الاول ناظم المستوى
الحل ناظم المستوى اللي هو ايه؟ ان اللي هي مركبات الاكس والواي والزد، يبقى 3 و2 وايه؟ وسالب 1. 3 و2 وسالب ايه؟ 3 وسالب 1. 3 وسالب 3 و2 وسالب وسالب 1. 3 و2 وسالب ايه؟ وسالب 1. ديت اللي هي ناظم هذا الايه؟ هذا المستوى. 3 و2 وسالب ايه؟ وسالب 1. هنشوف الشرط ده لو سوى الصفر يبقى المتجه دي جوه المستوى ده. هنقول له بما ان ال A اللي هي المتجه ده دوت ان ما نقولش بتساوي صفر لسه، ما نحكمش عليها بالوقت مباشره كده، لا ده نيجي اعملها كده. ال A دوت ان، ال A اللي هي دي اللي هي 3 تلت سالب نص وزيرو دوت اللي هي 3 و2 وسالب ايه؟ وسالب 1. الضرب الفاسبك اضرب التلت في 3 بواحد، اضرب السالب نص في 2 خلاص بسالب 1. خلاص بسالب ايه؟ بسالب 1. ماشي. وهنا دي صفر، هنا ديت ايه؟ وصفر في سالب 1 بايه؟ بصفر زائد صفر. الناتج هنا بيساوي ايه؟ بيساوي صفر. يبقى المتجه ده هو بيوازي المتجه ده. يبقى شرط توازي متجه لمستوى ان يكون هذا المتجه عمودي على ناظم هذا الايه؟ المستوى. يعني بيتحقق الشرط اللي هو الاي دوت ان بتساوي صفر. ايه هي الايه؟ اللي هو المتجه. ايه هو الان؟ اللي هو ناظم المستوى. ناظم المستوى نجيبه ازاي؟ اللي هي مركبات الاكس والواي والايه؟ والزد عندنا. خلاص ونشوف الشرط اللي عندنا. طيب اوجد مثال اوجد معادلة، خلي بالك، معادلة المستوى المار بنقطة 1 و2 و3 والموازي للمستوى اللي هي اكس وسالب واي وزائد 2 زد زائد 4 تساوي صفر. طبعا هنا بقول اوجد معادلة المستوى اللي بيمر بنقطة والموازي للايه؟ اللي هي الايه؟ المستوى ده. خلاص؟ يعني بيتحقق الشرط الايه دوت ان دي بتساوي صفر. او هنا طبعا النقطة اللي بيمر بها المستوى اللي هي 1 و2 و3 هتكون عبارة عن ايه؟ عبارة عن اللي هي الصيغة اللي هي كتبت في الأول. هنقول بداية هنحسب ناظم الايه؟ المستوى. ناظم المستوى اللي هي الايه؟ اللي هي 1 وسالب 1 وكام؟ و2. معادلة المستوى المطلوبة هي نكتب x ناقص x 0 في ال زائد y ناقص y 0 في ال زائد n z ناقص z 0 تساوي ايه؟ تساوي 0. دي معادلة المستوى. معادلة الايه؟ المستوى. ال والN ديت والN ديت اللي هي عبارة عن ايه؟ عبارة عن اللي هي ناظم اللي هي الايه؟ المتجه ديت اللي المركبات بتاعته 1 وسالب 1 وكام؟ و2.
خلاص؟ هيبقى هنا x ناقص x 0 ناقص 1 في مين؟ في ال في 1 زائد y ناقص y 0 2 في ال m سالب 1 خلاص؟ زائد z ناقص z 0 في ال m اللي هي 2 نفك دي طبعا بتساوي صفر بتساوي صفر خلاص بتساوي ايه؟ بتساوي صفر. هنفك نزيل الاقواس ونجمع الحدود المتشابهه والاعداد مع بعضها فهيبقى ايه؟ الاكس وسالب واي وزد مع بعضها هيبقى الاكس ناقص واي زائد 2 زد ناقص بقى الايه؟ الاعداد هيبقى الواحد في سالب واحد بسالب واحد وسالب واحد في سالب 2 بموجب 2 وهنا 2 في سالب 3 بسالب 6 خلاص؟ ماشي؟ هيديني هنا سالب 6 وسالب 1 يبقى سالب 7 ومكسب 2 يبقى سالب كام؟ سالب 5 فيبقى هنا الاكس زائد 2 زد ناقص الواي ناقص 5 دي بتساوي 0 هي دي معادلة المستوى اللي انا ايه؟ اللي انا عايز خلاص؟ اللي انا عايز خلاص؟ يبقى هنا نبص للمسألة عندي اوجد معادلة المستوى المر بنقطة ومعلومة ايه؟ والموازي للمستوى يبقى في هذه الحالة طبعا بنعوض في الصيغة الأولانية اللي هي ايه؟ اللي هي عندي. طيب ناخد بقى هنا مثال آخر معادلة المستوى المار بنقطة ثلاثة وواحد وواحد والعمودي على المستويين باي واحد اللي هو المستوى الأول 3 اكس ناقص الواي زائد 2 زد زائد الأربعة بتساوي 0 والمستوى الثاني بتساوي اكس زائد 2 واي ناقص الزد زائد 5 تساوي ايه؟ تساوي 0. الحل نقرا المسألة كويس. اوجد معادلة المستوى المار بنقطة 3 1 1 والعمودي على المستويين دول خلاص؟ طبعا طالما في مستويين يبقى كل مستوى ليه ناظم تمام؟ وطبعا هيكون في متجه عمودي على هذا الايه؟ على هذين المستويين تمام؟ هذا المتجه العمودي اللي هو عبارة عن حاصل الضرب الاتجاهي لناظمي هذين المستويين خلاص؟ فبداية هنحسب ناظم المستوى الأول وناظم المستوى الايه؟ الثاني. يبقى بما أن ناظم المستوى الأول اللي هو الN واحد دي بتساوي 3 والسالب 1 و2 وناظم المستوى الثاني اللي هو N2 اللي هو بيساوي 1 و2 وسالب 1 و2 وسالب ايه؟ وسالب 1. بما ان
معادلة المستوى المطلوب عمودي على المستويين، إذن فهو يوازي ناظمي المستويين. يعني معادلة المستوى دي عمودية على المستويين، يبقى إذن هي هتوازي ناظم المستوى الأول وناظم المستوى الإيه؟ الثاني. ناظم المستوى الأول وناظم المستوى الثاني. يبقى إذن هنقول له كده معادلة المستوى هي ان ام في الصورة اللي بتيجي ام 0 ام دوت ان 1 كروس ان 2 تساوي 0. خلاص؟ دي استنتجناها من ايه؟ بيقول لي ان معادلة المستوى عمودية على المستويين، يبقى هتوازي ناظمي المستويين. كل ان هي بتوازي ناظمي المستويين يبقى الشرط بتاع الضرب القياسي للمتجهين دول بيساوي ايه؟ بيساوي الصفر. طبعا هنا ممكن نحسبها من المحدد. خلاص؟ وطبعا الام 0 ام اللي هي الاكس ناقص الاكس 0 واي ناقص الواي 0 وهكذا اهو، اللي هي بتساوي اكس ناقص اكس 0 واي ناقص واي 0 زد ناقص زد 0. دي طبعا كلها بتساوي صفر. في الصف الثاني نكتب مركبات المتجه الاول اللي هو ناظم المستوى الاول اللي هي ال والام والايه والان. خلاص؟ اللي هي الناظم الاولاني، الناظم الاول كده. ودي ناظم الثاني ال2 ام 2 ان 2. حيث اهو الان 1 اللي هي ال 1 ام 1 ان 1 ناظم المستوى الاول. خلاص؟ والان 2 اللي هي ال 2 ام 2 ان 2 ناظم المستوى الثاني. هنعوض بقى بالمركبات، الاكس 0 عندي والواي 0 عندي والزد 0 عندي، ومركبات اللي هي ناظمي المستويين موجوده معلومه. خلاص؟ هنعوض بيها. خلاص؟ فيبقى ديت اذا اهو معادله المستوى تهي. نفك المحدد ده هيبقى اكس ناقص اكس 0 اللي هي 3 اللي هي 3 واي ناقص واي 0 اللي هي 1 زد ناقص زد 0 اللي هي 1 برضه. مركبات الناظم الاولاني اللي هي 3 وسالب 1 و2، ومركبات الناظم الثاني اللي هي 1 و2 وسالب 1. طبعا دي بتساوي اصفار. هنفك اللي هي المحدد بفك المحدد. هيبقى هنا كام؟ بدلالة الصف الأول ده هيبقى هنا اكس ناقص 3. نحذف ده ونحذف الصف ده هيديني محددة صغيرة. نضرب دي في ديت بموجب 1 ناقص 4 يبقى يديني كام؟ سالب 3 اللي هي 1 ناقص 4 اهو. سالب طبعا هنا موجب سالب موجب. خلاص؟ طيب سالب واي ناقص 1 نحذف العمود ده والصف ده هيديني المحدد ده هيبقى 3 في سالب 1 بسالب 3 ناقص 2 في 1 بكام؟ ب2 موجب زد ناقص 1 مضروبة في نحذف العمود ده والصف ده 3 في 2 بكام؟ ب6 زائد 1 يبقى يديني كام؟ 7. خلاص؟ دي طبعا بتساوي 0. هنفك ديت ونبسطها عشان تظهر اللي هي الصورة العامة لمعادلة المستوى المطلوب. فهيبقى هنا لما نفكها هتبقى طبعا
اكس ناقص 3 في سالب 3. الأول كده نوجد اللي هو البواقي وجمع اللي هي الأعداد اللي بين الأقواس. ناقص واي ناقص 1 في سالب 5 زائد زد ناقص 1 في كام؟ في 7 بتساوي 0. خلاص هنستخدم خاصية التوزيع، يبقى سالب 3 اكس زائد 9 وهنا هيبقى كام؟ سالب في سالب بموجب 5. الخمسة تنضرب في القوس دي يبقى موجب 5 واي ناقص 5 والسبعة تنضرب في هنا يبقى زائد 7 زد ناقص 7 تساوي 0. هناخد اللي هي الاكس والواي والزد في جنب كده يبقى سالب 3 اكس زائد 5 واي زائد 5 واي زائد 7 زد زائد 7 زد. هيبقى هنا زائد هنا كام؟ سالب 7 وسالب 5 يبقى يديني سالب 12، موجب 9 يديني سالب ايه؟ سالب 3 بتساوي 0. هنقسم الاطراف كلها على سالب ايه؟ 1 او نضرب في سالب 1 هيديني 3 اكس ناقص 5 واي ناقص 7 زد زائد 3 تساوي 0. هي دي معادلة المستوى اللي هو بيمر بنقطة وعمودي على اللي هو المستويين وعمودي على المستويين. خلاص؟ طيب في بعد كده حاجة بسيطة كده برضو، المعادلة النظيمية للمستوى. المعادلة النظيمية للايه؟ للمستوى. AX زائد BY AX زائد BY زائد CZ زائد D تساوي ايه؟ تساوي 0. خلاص؟ زائد الإكس بتساوي ايه؟ تساوي 0. هنا ديت المعادلة النظيمية للمستوى ده هو أي مستوى بقى بيكون بالصورة العامة بقى مكتوبة هتكون بهذا الشكل. الإكس كوزين ألفا زائد واي كوزين بيتا زائد زد كوزين جاما زائد دي على الجذر التربيعي لمركبات مركبات ناظم المستوى دي طبعا بتساوي ايه؟ بتساوي 0. هي ديت المعادله النظيميه. ديت المعادله النظيميه. دي المعادله النظيميه هي اهي الاكس كوزين الفا زائد واي كوزين بيتا زائد زد كوزين جاما زائد دي على الجذر التربيعي لايه تربيع زائد بي تربيع زائد سي تربيع بتساوي ايه؟ بتساوي الصفر. بتساوي 0. طيب ناخدها بمثال بسيط كده. بقول لي اكتب المعادلة النظيمية. اكتب المعادلة النظيمية اللي هي معادلة اللي هي الايه؟ المستوى بهذا الشكل. ثواني لحظة. طبعا هنا اكتب المعادلة النظيمية. الكوزين ألفا اللي هي عبارة عن A على الجذر التربيعي ل A تربيع زائد B تربيع زائد C تربيع، حيث هنا كوزين ألفا، يعني هنا المعادلة النظيمية للمستوى AX زائد BY زائد CZ زائد D بتساوي 0 اللي هي دي. طب ايه هي كوزين ألفا؟ ايه هي كوزين بيتا؟ ايه هي كوزين جاما؟ الكوزين ألفا اللي هي بتساوي ال A على الجذر التربيعي A تربيع زائد B تربيع زائد C تربيع، وكوزين بيتا اللي هي عبارة عن ايه؟
البي على الجذر التربيع الايه تربيع زائد بي تربيع زائد سي تربيع. وكوزين جاما اللي هي بتساوي برضه السي على الجذر التربيع الايه تربيع زائد بي تربيع زائد سي تربيع. تمام؟ فدي طبعا هناخدها بمثال. مثال بقى اللي هو بيقول لي ايه؟ اكتب المعادلة النظيمية. اكتب المعادلة النظيمية للمستوى x زائد 2y زائد z زائد 5 تساوي 0. زائد 5 تساوي 0. ناظم في الحل بقى عندي بقى كده لما يجي يقول لي اوجد المعادلة النظيمية للمستوى ده، بداية لازم نوجد ايه؟ ناظم المستوى. ناظم المستوى اللي هو بيساوي ايه؟ بيساوي 1 و2 و1. تمام؟ بعد كده بنجيب اللي هو معيار اللي هو هذا المتجه اللي هو الجذر التربيعي للواحد تربيع زائد 2 تربيع اللي هي ب4 زائد 1 تربيع اللي هي بتساوي جذر 6. بعد كده بنوجد ايه؟ كوزين الفا. نعوض هيبقى الاي على الجذر 1 على جذر 6، وكوزين بيتا اللي هي بتساوي 2 على الجذر، وكوزين جاما اللي هي بتساوي 1 على الجذر. خلاص؟ هنعوض في المسألة اللي عندي يبقى الاكس كوزين الفا في 1 على جذر 6 زائد واي ب 2 واي على جذر 6 زائد زد اللي هي 1 على جذر 6 زد زائد الدي اللي هي 5 على جذر 6 تساوي ايه؟ تساوي 6. انا ممكن ايه نتخلص من جذر 6 اللي في المقام ده، نضرب اللي هي الاطراف المعادله كلها في كام؟ في جذر 6. فهنا بالضرب كده اهو في جذر ايه؟ 6. هنا المعادله دي لما تضرب في جذر 6 يبقى اكس زائد 2 واي زائد الزد زائد ال5 تساوي ايه؟ تساوي 0. خلاص؟ ديت هي الايه؟ هي معادلة المستوى اللي هو بيمر بايه؟ او المعادلة النظيمية دي اللي هي دي. ومنها التبسيط بتاعها. بكده نكون انتهينا من هذه المحاضرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.